على أرضنا ارتوت بمآثر حالمينا، ورسمنا فوقها وسما رجوناه حلما يحقق أمانينا.
ذكرى طويلة ما وانصى ناس الحشايا ما خربوا ونسنا في مشاهد رأينا السماء تزهو بنور تزينها تلك الثريا والنجوم هنا مصابيح تنير العتوم تروي لنا شروق أرض تجلت بماضيها. لطالما هندس أسلافنا الزمان والمكان وحددوا بأناملهم الأكوان اجتمع كل در فيها في درور رسمت كل المواسم وطمأنت الوجدان. خلتني التاريخ
يا
جذوع النخل تتغنى بساقيها، زايد الكرم والجود بك الأرض انفرجت أساريرها، زينتها وزنتها، بيض الله ويه راعيها. الحقيقة أنا أؤكد لكم وعاهد الله على الإخلاص والجد في كل ما يسر المواطن والوطن والأبناء. لنقف جميعاً لتنشد قلوبنا عيشي بلادي. يبدأ الآن النشيد الوطني الإماراتي. I'm not afraid to die.
إيمان منه بأن لف الشمل والتآزر بين الأخوة هو فضيلة كبيرة يحقق السعادة للأمة حاضر ومستقبل. ولذلك قصدنا الاتحاد والوحدة. أحروف اسمها تسلي قلبي قاريها على الكواكب بدينا اليوم نقرا البدر بالحب في الليلة يمسيها البدر في اليوم يطرى من ثناياها عش الصدارة لها من أسماعيها الحاكم اللي على الناموس مشاها معشوقة الرب والواحد في معاليها في كوكب الأرض دائم اسمع أصلاها فخر العروبة فخر العروبة فخر العروبة وحب الناس يكفيها ومشها عزيزتي نور المطروشي في المستقبل، أحلم بأن أنظر إلى الأرض من الفضاء، فيا ترى كيف هي شكل بلادي من السماء؟ أريد أن أصل إلى القمر وجميع الكواكب. المستقبل هو الفضاء يا نورة، عديني أن تصبحي رائدة فضاء. أربعة ثلاثة اثنين المستقبل. تمكنا اليوم من إنقاذ سلحفاة صغيرة من شبكة صيد، لكننا رأينا حيوانات قليلة وأسماك أقل. أين هي الأسماك يا ترى؟ عندما أكبر سأحمي حيواناتنا جميعها لتشعر بالأمان في بلد الأمان.
عزيزتي طفول النعيمي، أحب الطبيعة جدا بتفاصيلها التي لا تعد ولا تحصى. كيف يا ترى أستطيع حد جميع أوراق الشجر في العالم وتلك حبات الرمل التي تزين شواطئنا؟ كم عددها؟ عندما أكبر سأتعلم حد وجمع كل شيء في العالم لأكتشف أسرار هذا الكون الجميل. تلك أرضنا نقف لها وعندها الليلة، والسلام حولنا والجبال أحضان. 50 عاماً من أنامل نسجت الطبيعة بالعلم، 50 عاماً كنا ونبقى وطن الإنسان. هذا وطن، وحنا حماة الدار.